وخرج عقلاء تونس، أنا ذكرت لك أسماء يا أسعد، خرج وزراء سابقون وخرج مسؤولون سابقون وقالوا هذه فطارة سياسية، هذا عبث، هذه صلافة، هذه قلة حياء تجاه المغرب. أنت كنت في الحياد، ولو أن الحياد في الحق شيء مذموم، لكن على الأقل ابقى في حيادك. شنو أنت تدعم شخص قتل أبناء بلدي وتريدني أن أبقى ساكنا؟ والله لا عشت ولا كنت. أحترم وأقدر تونس كاملة، وأحترم وأقدر أحرار منها المتأدون أكثر الآن أكثر من غيرهم، لكن حين يتعلق الأمر بتربة بلدي ووحدتي أقول ما قال الشاعر العربي: حذاري حذاري من جوعي ومن غضبي فإنني أعيد البيت يا أسعد. انقطع الصوت. نعم نعم. درويش عنده بيت جميل يقول فيه: حذاري حذاري من جوعي ومن غضبي فإنني إن جعت آكل لحم مغتصبي. لا تنزلونا لهذا يا إخوتي التوانسة، خلونا كراما فقد عرفناكم كراما. تحياتي. الله الله أكبر. السلام عليكم أخ أسعد، أنا من قبيلة. السلام عليكم. أسعد قبل أن يتكلم الأخ، هذه أميرة تضع في حسابها شيء مشين جدا يا أسعد. لو كنا نريد خطاب، ماهوش موضوعنا، ماهوش موضوعنا، كل انسان لو لا لو نريد خطاب الحب عندنا مداخله نكملوه. هذه تنزيلها، انا ما قصيت، والا سوف في ردي سوف يكون ردي قاسي عليها وسوف تتحمله. لا لا، انا ايش دخلني في profile ها، انا تنزل ما شاءت، انا يهمني. تضع شيء مشين. هي حره، هي حره، هي حره. طيب ساكون حرا في رايي، امورها هي حره. اسمعني، في منبر الراجل مش باش نتكلم حتى كلمة مش في بلاصتها. مروان لم يكلمك احد، هي حره، بنت بلادي حره، انت لم يكلمك احد. اسمعني، انت بنت بلادي، انا اكلم المجتمع. يا جني اهداء، انا اكلم صاحب ال live، انت لا دخل لك. هو يتحدث معي انا، دخلي ما دام تجبد، ما دام لا دخل لك. فمك وتضع فيه حداد وتصمت. باهي OK يا اخي، لو سمحت لو سمحت، ولد العاصمة سد المايك. انا لا دخل لي في حسابها ان شاء الله، ونشرت حتى ما شاءت، انا يهمني كلامها هنا، تتادب هنا وتحترم نفسها، اما هذا فلتفعل ما شاءت به. تفضل يا مروان. خويا الباهي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. انا اول مرة نطلع معك في ال live، قعدت نسمع في ال concept نتاع ال live، المحتوى نتاع ال live، برشا مغالطات قاعدين يقولوا فيها معناتها المغاربة، وباش نعطيك بالنقطة بالنقطة وانت وحدك احكم. باهي. قبل كل شيء الحمد لله حتى يبلغ الحمد منتهاه على هذا الرئيس، معناتها فخر الامة العربية، فخر 22 دولة عربية، فهمتني ولا؟ عبر لا لا، فخرك انت يا اخي، هذا فخرك انت، هذايا فخر الامة العربية، حبيته ولا كرهته. خليني نكمل الكلام تاعي، خليني نكمل كلامي، ما قصيت على حتى انسان. يعني اموري اموري اموري، انا اموري اموري، انا هكاك، انا عندي كلام، يا تسمعني تحترمني تسمعني، يا sinon خلينا. اهدى يا اخي، اهبط اذا تريد تهبط اهبط. 22 هذا رئيسك انت، رئيسك انت تغزل به كما تشاء. لا باهي OK، مش وقت تغزل تو. الحقيقة مرة، عارفين الحقيقة راهي مرة، ما مش مشكل. باهي ما عليناش، مش هذا موضوعي انا. باهي، اولا المغاربة قبل ما يتهموا انه، قبل ما يتهموا التوانسة بحرقان الاعلام وسامحني في الكلمة بالانتهاك الاعراض وكل شيء، بالعكس التوانسة الشعب الوحيد اللي ديما في موقع رد فعل، عمرنا ما بادرنا بالفعل، ونعطيك بالدليل والحجة. الملك المغربي، باش تحكي انت على السياسة المغربية التونسية، السياسة المغربية التونسية متعثره من عام 87 jusqu'à 2010 2014، الملك نتاعهم متخلل تونس، تفهم فيا ولا؟ ما عنديش علاش باش نحكي فيه، معناتها موضوع يخص بلادي في live اجنبي، mais مش مشكلة، باش نعطيك، باش نزيدك من الشعر بيت. الوحيد ال concurrent تاعي في شمال افريقيا، ما نحكي لك اقتصاديا، هي المغرب، فهمتني ولا؟ المغرب تستعمل في اسلوب دنيء، اسلوب نتاع ناس sionistes، واللي ما يعرفش كلمة sioniste les maçonniers، فهمتني ولا؟ يستعمل في اسلوب دنيء، معناتها في كمناس نسميها معناتها، او كما يعبر عنها بالمنافسه الغير شريفه، تفهم فيا ولا؟ لتركيع دول الجوار. انا لا يهمني لا في الجزائر. لا في الدولة الجزائرية كتونسي، لا يهمني لا في الدولة فهمتني المغربية، لا يهمني لا في الدولة الليبية. انا ادافع على القومية التونسية، لان الدولة التونسية حب من حب وكره من كره دولة ذات مواقف ودولة ذات سيادة ذات ريادة. الدولة التونسية عمرها ما تدخلت في أي ملف عربي. قبل ما تهاجم الرئيس التونسي على استقبال رئيس جبهة البوليزاريو، الرئيس جبهة البوليزاريو معترف من الأمم المتحدة. السيسي كما هاجمتوا انتم قيس سعيد تنجم لا، هذا تهاجم المعلومة غلط، السيسي. هذا المعلومة غلط، هذا المعلومة غلط، صحيحة هذا المعلومة المعلومة. غلط. 2017 استقبل السيسي رئيس جبهة البوليزاريو ابراهيم غالي، هذه حاجة أخرى. الحاجة الثالثة بربي، الناس اللي تحكي عليهم أنت ما قلتوا الصحراء غربية والصحراء في غربها وما نعرفش شنو. يا خويا نحب نفهم حاجة أنا، علاش سكان الصحراء الغربية استقلوا من بعدكم أنتم presque ب10 سنين؟ علاش وقت اللي عطيتوا سبتة ومليل لإسبانيا مقابل الاستقلال نتاعكم، علاش ما هما ما حررتوهاش؟ علاش من بعد ما خرجت اسبانيا من بعد ب10 سنين فهمتني؟ ولا خاطر فيها ثروات باطنيه، خاطر الشعب هذاك، خاطر البلاصة هذيك بالذات تهمكم كمغاربه. اما انا كتونسي ما يهمنيش فيك غربية مغربيه، حاجة ما تعنينيش. انا كتونسي ما يهمنيش فيك، انا تهمني علاقتك معايا انا شنو كتونسي فهمتني. ولكن باش تحكي على الشعب المغربي، الشعب المغربي من انذل الشعوب، واضح ولا؟ والتوانسه ديما يردوا في الفعل، واضح ولا؟ رد فعل التوانسة عمرهم ما بادروا بالفعل سياسة وحكومه. انتم اللي جبتوا ناس اجانب تفهم فيه باش تتدخل في السياسة التونسية وترذلها. انتم اللي رذلتوا فهمتني ولا؟ رذلتوا 22 دولة عربية فهمتني ولا؟ رذلتوها بالتطبيع المشين والمهين، بالتطبيع المشين والمهين. وهذه حاجة ما تعنينيش انا كتونسي، طبعا ما تبعش، هذه حاجة تخصكم انتم، رضيتوا بالوضع اموركم، هذيك حاجة اخرى ما نتهكم. انا راني ما نتهكمش على الشعوب، ما نتهكمش على الشعوب، انا juste سياسة دول لا اكثر لا اقل. اما كان باش تحكي على الشعب التونسي، الشعب التونسي راهو شوف بلد شعب العلامة ابن خلدون، وما ادراك ما العلامة ابن خلدون. وكان ما تعرفش ابن خلدون برا اقرا المقدمة نتاعو. الشعب التونسي اكثر شعب، اكثر شعب، خليني نكمل كلامي، خليني نكمل كلامي. الشعب التونسي اكثر شعب مثقف، واكثر شعب مجتمعي بامتياز، اكثر شعب فهمتني. اختلافي التام مع الجزائر ومع المغرب ومع ليبيا، لكن عمري ما نرضى روحي نتهكم على الاعراض ونتهكم بحرقان الاعلام. الاعلام هذه لغتكم انتوما، الاعلام انتوما اللي حرقتوا الدراب التونسي، انتوما اللي شوهتوا التوانسة، انتوما اللي تجيبوا في ناس ينتحلوا في صفة التوانسة ويبثوا في مغالطات. كان باش تحكي الكلام احكي d'une rigueur معناتها claire. علاش تحكيوا في ال vague؟ علاش تكذبوا؟ علاش سامحني في الكلمة، شنو مشكلتكم؟ عندكم عقده، عندكم مشكل نتاع هوية قدام الشعب التونسي، على خاطر الشعب التونسي معناتها ديما قدامكم، معناتها فايتكم مرحلة. يا ودي الشعب التونسي رانا في جمهورية، ماناش في نظام ملكي يرحم والديك، رانا جمهورية. رانا كي نركعوا لربي، ما نركعوش معناتها العبد ضعيف، ما نركعوش الجمهروش، ما نركعوش، ما نستعملوش اساليب مبتذله. يهديكم ربي، افهموا افهموا، راهو تعملوا فيه وتحكوا فيه هذه هي schizophrénie بعين ذاتها. تو تكذبوا على شكون؟ اخي العالم الكله نمشي تو، العالم الكله يعرف تونس شنو والمروك شنو، العالم الكل يعرف تونس شنو والمروك شنو، العالم الكل يعرف المواقف السياديه للدولة التونسية، العالم الكل يعرف. زعما انت لهنا كيف تطلع لي في plateforme باش تسب لي تونس، انا باش نتحسس؟ ما نتحسسش، راهو انا تونسي، انا تونسي et je suis fier de l'être. انا تونسي، تونسي حر صاحبي، تونسي بحل. يلزم حده والا نسفناه. والله لحظة لحظة، ما قلتش حتى كلمة خارج النطاق، اما كان تحب تغلط عادي، فما حتى مشكل. دقيقة اخي، والله يا خويا كريم باش نختم بكلمه، باش نختم بكلمه، باش نختم بكلمه. تأدب. لا ما ايش غلطه؟ ايش الغلطة اللي غلطها؟ خويا نسعد باش نعطيك المغالطة، باش نعطيك المغالطة اللي عطاوها هذه منطق، هذا ما لحظة يا اخي، لحظة يا رجل وكفى، هذا منطق. راينا رئيسه يركع انكم تركعون. انا نوريه الركوع شنو. okay بعدين خليك كمل يا اخي مروان في دقيقة.